为足球队开启了波。Here's how football gets us closer to China. يركل الكرة وكأن له معها ثأر، يزور ملاعب الناشئين ويدعمهم، يجلب أهم لاعبي العالم إلى الصين ويقدم لهم رواتب خيالية، حتى أنه حاول استقطاب ميسي ورونالدو، يستدرج المدربين المخضرمين ويقدم لهم امتيازات لن يحصلوا عليها حتى في أحلامهم، يصطحب رؤساء العالم إلى الملاعب لحضور المباريات ويتصور بجانب اللاعبين العالميين. ما الذي يفعله الزعيم الصيني؟ سؤال يتبادر إلى ذهنك الآن. حقا ما الذي يفعله قائد الدولة التي قد تسيطر على العالم مستقبلا، والذي قضى طفولته وحيدا في الكهف ومنه خرج ليصبح الزعيم الأشهر في العالم؟ يعتقد البعض أن مشروع شي جين بينغ سينتهي في حال سيطرة الصين على العالم اقتصاديا، لكن أخبر هؤلاء الذين يعتقدون ذلك بأنهم مخطئون، لأن هذا الرجل مستعد لدفع مليارات المليارات من أجل أن يحصل على كأس العالم. اعتقد الجميع أن حلمه سينتهي إلى هنا، لكنهم أخطأوا أيضا، إذ أنه يريد أن يسيطر على كرة القدم العالمية برمتها، يريد أن يجعل من الصين قوة عظمى في مجال آخر غير الاقتصاد والسياسة والجيش، فوضع أنظاره على كرة القدم بعد السيطرة على الأولمبياد، هذه الرياضة التي باتت تعرف بأفيون الشعوب لما لها من تأثير قوي على الشعور القومي لمحبها. ولأجل تحقيق هذا الحلم الكبير وضع خطة أطلق عليها اسم خطة التنمية المتوسطة والطويلة الأجل لكرة القدم الصينية، بدأت عام 2016 وستحقق أهدافها عام 2050، وهو العام الذي ستحقق فيه الصين كأس العالم وتعلن رسميا ولادة جيل صيني جديد سيقود الصين نحو مجد جديد. لكن هذه الأحلام الكبيرة تحتاج خططا لا تقل حجما عن تلك الأحلام، فكيف سيفعلها شي جين بينغ؟ بحسبة صينية بسيطة، فإنه ينوي بناء 70,000 ملعب وإقامة 100,000 مباراة كل عام وتنظيم أكثر من 20,000 مسابقة كرة قدم للهواة كل عام، والأهم من ذلك كله هو تجهيز مبلغ 900 مليار يورو لأجل تحقيق الهدف. وقبل أن نسرد لك تفاصيل هذا المشروع العملاق، فلنتحدث قليلا عن سيطرة الصين على بطولة الأولمبياد. الألعاب الأولمبية. تزامن ظهور الصين كقوة صناعية عظمى مع بروزها كقوة عالمية في الرياضة الدولية أيضا، ففي العقود الأخيرة كانت الصين من كبار المنافسين في الألعاب الأولمبية، ومنذ عام 1996 حصدت 226 ميدالية ذهبية و157 فضية و137 ميدالية برونزية، لتحتل المركز الثاني في كل من الميداليات الذهبية وإجمالي الميداليات الأخرى خلف الولايات المتحدة. وجاء أفضل أداء للصين في عام 2008 عندما استضافت الصين الألعاب الأولمبية في بكين في ذلك العام. حقق الرياضيون الصينيون حينها عددا كبيرا من الميداليات الذهبية العالمية، وصل إلى 48 ذهبية. وحققت الصين أيضا نجاحا كبيرا في المسابقات خارج إطار الألعاب الأولمبية، وذلك في الألعاب الآسيوية الصيفية، وهي مسابقة متعددة الرياضات تقام كل 4 سنوات، حيث فازت الصين بميداليات أكثر من أي مشارك آخر. لكن كيف تمكنت الصين من تحقيق كل هذه الإنجازات؟ يعود ذلك إلى نهج ثابت وقوي تقوده الدولة في المنافسات الرياضية الدولية، والذي يهدف إلى تعزيز النجاح الرياضي من خلال السياسات والبرامج الحكومية. ويعتمد نهج الصين المركزي أيضا على دعم مالي قوي، ففي بلد يعاني غالبية شعبه من الفقر يصبح المال بالإضافة إلى الشحن النفسي من أكثر المحفزات قوة على تحقيق الإنجازات، فيتحول تحقيق إنجاز أولمبي إلى مهمة وطنية مقدسة.
ولأجل هذا بلغت ميزانية الهيئة العامة الرياضية عام 2021 في الصين ما يقرب من مليار دولار. وللمقارنة فقد خصصت أستراليا التي تتمتع بسجل حافل في الألعاب الأولمبية 124 مليون دولار فقط. تسعى الصين أيضا إلى تطوير الرياضات التي لا ينجح فيها لاعبوها مثل الرياضات الشتوية، ولأجل ذلك وضعت الصين عام 2016 خطة لتنمية تلك الرياضات، فبنت 650 حلبة تزلج و800 منتجع تزلج تم إنشاؤها خلال 5 سنوات. كما استفاد الرياضيون الصينيون في أولمبياد المعاقين من الدعم المالي القوي، حيث قامت السلطات ببناء مجموعة متنوعة من البنية التحتية لدعمهم. واعتبارا من ديسمبر عام 2020 دربت الصين ما يقرب من 140 ألف مدرب للرياضيين المعاقين، وطورت أكثر من 13 ألف مركزا متخصصا للياقة البدنية. والنتيجة كانت تحقيق الصين ل207 ميداليات في دورة الألعاب البارالمبية في طوكيو عام 2020، وجاءت المملكة المتحدة خلفها ب83 ميدالية فقط. ويعتمد نهج الصين أيضا على تدريب الأطفال الواعدين الذين تقل أعمارهم عن 4 أعوام من خلال أكثر من 2000 أكاديمية رياضية تديرها الدولة. لكن هذا النجاح لم يمر مرور الكرام على الصحافة الغربية التي سلطت الضوء أكثر من مرة على قسوة التدريبات التي يعاني منها الرياضيون الصينيون، حتى أن صحيفة الديلي تليغراف البريطانية نشرت تحقيقا عام 2012 ووصفت معسكرات التدريب الصينية بأنها أشبه بمعسكرات التعذيب، وذلك من أجل تحقيق الهدف وإلحاق الهزيمة بالأمريكيين. وأرفقت في ذلك التقرير صورة لطفلة لا يزيد عمرها عن 5 أعوام تكاد تبكي من شدة الألم نتيجة وقوف مدرب الجمباز برجله القوية على قدميها الصغيرتين. فهل تكرر الصين ما فعلته في الأولمبياد في كرة القدم؟ كأس العالم بنكهة صينية. بينما كان الزعيم الصيني شي لا يزال نائب الرئيس في عام 2011، أعرب عن 3 أمنيات لمستقبل كرة القدم في الصين. أولاً، أن تتأهل البلاد لكأس العالم مرة أخرى، لأن بلاده لم تتأهل سوى لمرة واحدة وذلك عام 2002، بالإضافة إلى استضافة كأس العالم والفوز به. 30 عاما هي المدة التي وضعها الزعيم الصيني لجعل منتخب الصين أحد أفضل منتخبات العالم، ولأجل ذلك أعلنت اللجنة الوطنية للتنمية والإصلاح NDRC في أبريل عام 2016 عن برنامج إصلاح جديد يسمى خطة التنمية المتوسطة والطويلة الأجل لكرة القدم الصينية، وذلك تماشيا مع تطور اقتصاد الصين ومجتمعها بسرعة، خاصة بعد نمو طلب الجماهير على الرياضة والتمارين البدنية بشكل متزايد. وحان الوقت للالتفات لكرة القدم بعد النجاح الملفت في الرياضات الأولمبية. يتضمن الهدف الطموح أهدافا مؤقتة تتمثل في أن تصبح الصين أحد أفضل الفرق في آسيا بحلول عام 2030، وأن تضم الصين نحو 50 مليون لاعب كرة قدم بحلول عام 2020، من بينهم 30 مليونا من تلاميذ المدارس الابتدائية والثانوية، حيث أن كبار الضباط الصينيين لا يريدون كأس العالم فحسب، بل يريدون الهيمنة على الرياضة من أولها لآخرها. وبحلول عام 2030 من المتوقع أن يكون فريق كرة القدم للرجال في المستوى الأعلى في آسيا، كما أن فريقها النسائي سيعود أيضا ليكون من بين أقوى الفرق في العالم. أدى هذا الترويج الأولي لكرة القدم في الحرم الجامعي الصيني والتشكيل التدريجي لنظام الدوري إلى تنظيم أكثر من 100,000 مباراة كل عام. وبدأت كرة القدم الاجتماعية بالتبلور، حيث بات ينظم كل عام أكثر من 20,000 مسابقة كرة قدم للهواة، وبلغ عدد أندية كرة القدم المحترفة 52 ناديا. كما تم إنشاء الدوري الصيني الممتاز والدوري الصيني الأول والدوري الصيني الثاني في البداية كهيئة رئيسية لإطار الدوري المحترف. وعلى مدار العقد الماضي بلغ متوسط معدل الحضور في الدوري الصيني الممتاز 15,000 متفرج في المباراة الواحدة. وتضمنت الخطة أيضا تمويلا بمئات ملايين الدولارات لاستقدام الخبرات الأجنبية. سيطرة عالمية ومحلية.
انقسمت الخطة الصينية فيما يتعلق بالخبرات الأجنبية إلى 3 أجزاء. أولاً، شراء أندية أوروبية خارج الصين. ثانياً، لاعبون محترفون للأندية الصينية. وأخيراً، مدربون عالميون. ومنذ عام 2016 وحتى الآن كان الصينيون جزءاً من 16 صفقة تمكنوا من خلالها الاستحواذ على أهم الأندية الأوروبية. ففي ذلك العام انتقلت ملكية فريقي الإنتر وميلان الإيطاليين إلى الصينيين، وقبلها بعام تمكنت شركة صينية من شراء 13% من أسهم نادي مانشستر سيتي الإنجليزي مقابل 345 مليون يورو. وفي نفس العام أيضا اشترت شركة داليان واندا جروب 20% من أسهم أتلتيكو مدريد. ومن الأندية التي تمكنت الشركة الصينية من السيطرة عليها بشكل كامل في ذلك الوقت أندية إسبانيول وغرناطة في إسبانيا، وليون في فرنسا، وويست بروميتش وبرمنغهام سيتي وأستون فيلا في إنجلترا. أما على مستوى اللاعبين فقد تمكنت الصين من جذبهم إلى دوريها المحلي وإغرائهم بالمال، مثل اللاعب البرازيلي أوسكار لاعب تشيلسي السابق، والمهاجم البرازيلي هالك، وستيفان شعراوي وباولينو وموسى ديمبلي. وسبق هؤلاء اللاعبين نجوم من طراز عالي أمثال ديدي دروغبا ونيكولا أنيلكا وسيدوكيتا والبرازيلي روبينيو، حتى وصل عدد اللاعبين البرازيليين الذين يلعبون بالدوري الصيني ما يقارب 140 لاعبا في عام 2016. ومن أشهر اللاعبين الذين سعت إليهم الصين أكثر من مرة ولم تتمكن من إغرائهم هما قطبي كرة القدم العالمية في ذلك الوقت، كريستيانو رونالدو الذي تلقى عرضا مقابل 315 مليون دولار وراتبا سنويا بقيمة 100 مليون يورو، واللاعب الأرجنتيني ميسي الذي سعى نادي هيبيشاينا فورتشن الصيني عبر تقديم عرض مغر له وصلت قيمته إلى 500 مليون يورو. أما بالنسبة للمدربين فقد حاولت الصين استقطاب أفضل مدربي العالم، وذلك لتدريب الأندية الصينية والمنتخب الصيني، وقدمت لهم أجورا عالية، ومنهم فابيو كانفارو الذي درب نادي غوانغزهو إيفرغراند، ومارسيلو ليبي الذي كان قد اعتزل التدريب، لكن المنتخب الصيني قدم له عرضا لا يفوت لتدريب الفريق وصلت قيمته إلى 18 مليون يورو سنويا. ورغم ذلك لم يحقق المنتخب نتائج مرضية ولم يتمكن من التأهل لكأس العالم. حتى عام 2025 تسعى الصين إلى إنفاق ما يعادل 864 مليار استرليني ضمن خطتها المقبلة، لكن الكثيرين باتوا يظنون بأن هذه السياسة سيكون مصيرها الفشل، حيث أن الصين لديها مشكلة لا يمكن تجاوزها، وهي أمور متعلقة بالتسويق العالمي، خاصة أنه ينظر إليها على أنها بلد ديكتاتوري، ولكي تصبح رائدة في كرة القدم يجب أن تحسن من سمعتها الدولية أولا. وحتى بعد مرور 7 سنوات على إطلاق خطة التطوير لا تقدم الصين أداء جيدا في كرة القدم، لا على مستوى الأندية ولا على مستوى المنتخب. فبرأيك هل تنجح خطة الصين في المستقبل أم أنها تقاتل من أجل مجرد آمال بعيدة كل البعد عن الواقع؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.